بقولك ايه، احنا النهارده نسمي الله وهنخش على الوصفه على طول. انا عندي 3 حبات من البصل، طماطم ورومي، من كل حاجه 3 حبات. عندي كمان هنا الكبه هنزل فيها فلفل سبايسي، وهنزل فيها كميه توم حلوه كده محترمه، الاتنين زي بعض. بجد وصفتنا النهارده قمر، مش هتاخد وقت وحكايه. انزل بيهم بقى ايه، ملح وكمون وكزبره ناشفه او اليابسه. هنزل كمان بعصير 3 ليمونات كده كبار، ومعلقتين من الخل افرمهم كويس في الكبه. وعندي صينيه بقى هنا هنزل فيها بالخضار اللي انا قطعته عشوائي، وانزلي بكميه البصل اللي انت عايزاها، لو عايزه تزودي او فلفل، بس الطماطم ما تزوديش منها كتير، هما 3 حبات كفايه قوي. وصفتنا النهارده بقول لكم حكايه، وهي نص ساعه هتخلصيها على طول. هاخد بقى معلقه كبيره كده ايه من الدقه اللي انا عملتها، وخدي بالك لو عندك اطفال عشان الفلفل ده سبايسي قوي. قلبي بقى كويس الخضار، وهنزل كمان ايه بقى ايه، عندي معلقتين من الزيت هنزل بيها على الخضار اللي عندي. طبعا انت ممكن تزودي بطاطس، بس الحقيقه انا في الوصفه دي مش بحب فيها البطاطس، فانت لو حباه ممكن تزودي بطاطس هنا. معلقتين من الزيت اهو. عندي هنا بقى ايه كمان، اركن الخضار على جنب. عندي السمك بتاعي ماكريلا او تونه، وهبتدي ان انا ادبلهم بالدقه اللي انا عملتها. اتبلها كويس. والسمك هنا عندي ايه ما بياخدش وقت في التتبيل بتاعه، زي ما قلت لك قبل كده هو زي السفنج، بيمتص التتبيله بسرعه. زي ما قلت لك انت ممكن في الوصفه دي تزودي بطاطس، بس الحقيقه انا ما بحبش البطاطس مع السمك، يعني مش احسن حاجه في الدنيا يعني. فانا هستكفى بالخضار ده، وهنزل بقى بالسمك اللي انا تبلته، احطهم فوق الوش، وابتدي اللي انا ايه ارصه كده، وهديهم بقى رشه ملح ورشه فلفل اسود ورشه زيت كمان من فوق الوش. وصفه حكايه، احلى صينيه ماكريل ممكن تاكليها في حياتك بجد يعني. انا ممكن اكل الخضار دوت لوحده من غير السمك، بيبقى تحفه. واديهم رشه زيت بقى من فوق الوش، وعلى البوتاجاز من فوق، مش هحطه في الفرن دلوقتي، هغطيه وعلى نار عاليه لغايه ما يغلي. انا ما زودتش ميه، ما زودتش اي حاجه فيها يا بنات. اهو ابتدي ان هو يغلي كده، هحطه في الفرن. هياخد 10 دقايق في الفرن لغايه ما ياخد لون كده، وهو بيستوي بسرعه. ممكن انت كمان تبخريها بفحم، تحفه. ودي كانت وصفتي النهارده، يا رب تكون عجبتك. اشوفوا وصفه جديده ان شاء الله. بس لو عجبتك ما تنسيش لايك ومتابعه الصفحه. سلام.